اروح لهذا ابو البلدية لين كلش طولها. خلنا اروح اطب له. يلا خلنا اروح له، خلنا اطب له ابو البلدية. يلا خلنا اطب له احسن لي. خلنا اطب له. دق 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 دق. منو؟ تفضل. لك هذا قاعد عسبت. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة. يا اخي سوي لنا حل هذا الحر، ترى والله تقتل. قاعد لي على السفرة تتي. حبيبي انت روح نام بيتك احسن لك. لا والله لا حبيبي انا ما انام بيتي، انت قاعد لي على السبلت. يلا انا حروح لبيتي والله العظيم اذا ما سويت حل اقتلك. يلا خلنا ننام. خش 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 خش. واذا عجبكم الفيديو يا شباب، لا تنسون اللايك والاشتراك. طبعا انا قلت اسوي كرتون على مود متابعيني، طقونا باحلى لايك واشتراك الخاطر الكرتون اللي انا سويته، والله تعبت بيه هواي يا شباب. طقونا باحلى لايك واشتراك. والسلام عليكم سجاد الدراجي. بيس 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 بيس. يلا اعطيهم بيس بيس.